السلام عليكم احبائي الكرام، كنتمنى تكونوا على خير وبألف خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم الحلقه 89 من المسلسل الرائع الطيور المجروحه. قبل ما نخليكم مع الحلقه ديال اليوم كنتمنى لكم فرجه ممتعه. المشهد الاول في الحلقه ديال اليوم مع مريم اللي كانت حزينه وكتبكي وما مصدقاش الخبر ديال الرجوع ديال ام عمر، وغادي نشوفوها كتبكي وكتقول شنو غادي ندير الا كان هادشي بصح، انا ما نقدرش نعيش بلا عمر وهو اللي عندي في هذه الحياه. من بعد غادي تقول مع راسها من بعد ما مسحات دموعها، انا غادي نمشي ونتاكد واش هادشي بصح ولا كله كذوب. هزات صاكها ومشات خرجات. غادي ننتقلوا لعند عائشه مع الجده ديال جميل السيده بدريه، كتلومها على القميص اللي حرقته وكتقول ليها انت ما تستحقيش تزوجي بالحفيد ديالي، هو ما نعرفين كنعقلو ملي خداك، انت ما كتعرفي ديري حتى شي حاجه. عائشه مسكينه حزينه وكتحاول تفهم معاها ولكن هي مرا صعيبه، خلاتها وخرجات. وعائشه بوحدها كتقول كيفاش غادي ندير مع هاد المراه مشكله هادي. وغادي ننتقلوا لعند سميه اللي كانت مع عمر كيوريها الرسم ديالو، رسم واحد الباخره وكيقول ليها انا هو القبطان اللي غادي نسوقها. من بعد سميه بدات كتشكرو وكتقول ليه شكون هو القبطان ديال هاد السفينه، وهو هز يديه في السماء وقال ليها انا. من بعد غادي يجي كينان وغادي يقول ليه عمر شوف شنو رسمت، وبدا كيقول ليه كينان انت رسمتي رسم زوين وانت هو القبطان ديالنا. وغادي يقول ليه عمر غادي نركب فيها انا واختي. وقال ليه كينان فكرتيني، وهو سول سميه على مريم، قالت ليه راه خرجات ولدي وحتى انا ما عرفت فين مشات، واش انت ما عرفتيش؟ وهو قال ليها لا ما عندي حتى شي خبر. وعمر قال ليه يا ريت ترجع دغيا اختي راني توحشتها. من بعد غادي ننتقلوا لعند جميل اللي جا باش يجلس مع الجده، وهو كان فرحان. سولاتو شنو كاين وهو قال ليها واحد الملف كنت كنقلب عليه واخيرا لقيت واحد الصديقه ديالي. من بعد هما كيهضروا غادي تجي عائشه وجلست معاهم، والجده باش تقلق عائشه قالت ليه واش المفاجاه اللي بغيتي تقول لنا ان الصديقه اللي لقات الملف هي الصديقه ديالك القديمه اللي كنتي كتبغيها. عائشه ما عجبهاش الحال وتحرجات بهادشي اللي كتقول الجده وبقى فيها الحال، وحتى جميل ما عجبوش الحال وكيشوف في الجده. وغادي ننتقلوا لعند تحسين اللي قرا الرساله ديال نريمان وعرف ان مريم جايه في الطريق وعجبوا الحال وبدا كيبشرهم. منصور مع هذيك السيده فرحوا حتى هما، وقال ليه منصور ياك قلتها لك ملي كيتعلق الامر بعمر فهي ما يمكنش تجلس تما، اكيد راه عرفتها غادي تجي. من بعد غادي يجبد ليهم تحسين الصور وبعض الذكريات ديال عمر والصور اللي فيهم الام المزيفه عفوا مع عمر، وبدا كيفهم ليهم الخطه. وهذيك السيده فهمت الخطه مزيان وعرفت شنو غادي دير. تحسين بدا كيأكد ليها انه ما خصوش يكون شي خطا في الخطه وخص كل شيء يكون ناجح. هذيك السيده ملي شافت الصوره قالت ليه كتبان حقيقيه بحال الا بصح، وكذلك ملي عطاتها المنصور قال ليه الصوره متقونه وكتبان حقيقيه. من بعد فهم ليهم تحسين كل شيء وكل واحد فيهم عرف الدور ديالو. وغادي ننتقلوا لعند كينان اللي كان كيحاول يتصل بمريم ولكن ما كتجاوبوش، وهو وعمر كيرسموا وكيهضروا على الرسم ديالهم، وكينان كيشجعوه باش يعرف يرسم اكثر وطلب منه عمر يعاونوا في الرسم وبدا كيعاونوا. تماك غادي تجي ميليس وشافتهم هما كيضحكوا وكينان كيتعامل مزيان مع عمر، وقالت ما عمري غادي نخليك تعرف الحقيقه كينان ان هذا الابن هو الابن الحقيقي ديالك. وهي غادي نشوفوها مشات. وغادي نشوفو تحسين اللي كان كينتظر فوقاش غادي تجي مريم، وهو كيتسنى وكيشوف في الساعه. في واحد اللحظه دقات وكلهم تخلعوا ومشى تحسين تخبى قال ليه انا، وهو مشى مع منصور قال ليه اجي نوريك فين تخبى، ووراه واحد البيت ومشى لتما. وغادي نشوفو منصور فتح عليها الباب قال ليها انا عييت نهدن في هذيك السيده مزيان ملي جيتو راه ما بغاتش تهدن. هما غادي يدخلوا عليها وهذيك السيده وقفات حيت شافت مريم وبدات كتهضر معها وكتقول ليها قولي لي فين هو ولدي عمر، ياك قلتي غادي تجي وتجيبي معاك عمر، انا راه توحشت ولدي بزاف. مريم قالت ليها تهدني عافاك باش نهضروا، واول حاجه شنو سميتك؟ قالت ليها سميتي نورغول. من بعد قالت ليها مريم اجي نجلسوا وغادي نتفاهموا، وهما جلسوا وهي غادي تقول ليها واش بهذه السهوله بغيتي نجيب ليك عمر؟ خصني نعرف اولا شكون نتيا ويكونوا عندك ادله انك الام ديال عمر. تماك غادي يتصل بها كينان وقطعت عليه ما بغاتش تجاوبو حيت هو بغى يقول ليها على المساله ديال الزواج.
قطعت عليه المكالمه وبدات كتسول الاب ديالها. قالت ليه ياك قلتي لينا ان عمر لقيتيه في الباب ديال المسجد محطوط وانت هزيتيه من تما، كيفاش هاد الام اللي جات وكتقول انها الام ديال عمر؟ هو ساكت وما عرفش باش غادي يجاوبها. وغادي ننتقلوا عند ميليس اللي جات لعند جوليا. قالت ليها بغيت نقول لك اختي واحد الخبر ما غاديش تصدقيها، تحسين راه عرف ان عمر هو الابن الحقيقي ديال كينان. شكون اللي غادي يكون خبرو بهذا الشيء؟ واش يقدر يكون قدرات حي؟ جوليا غادي نشوفوها مصدومه، وميليس خدات التليفون ديال جوليا وحاولت تتصل بقدرات ولقات تليفونه طافي. من بعد غادي تقول ليها التليفون ديالو طافي يعني راه هو ميت وما يمكنش يكون حي. ميليس جلسات وكتعاود لاختها وكتقول ليها تحسين راه عرف الحقيقه وهذا الشيء راه صدمني بزاف، وبدات كتستفزها كما كدير ديما. وغادي ننتقلوا لعند مريم اللي كتحاول مع منصور يقول لها الحقيقه، ولكن هو قال لها داكشي اللي قلت لك هو اللي كاين، انا لقيته في الباب ديال المسجد ولكن دابا راه الام ديالو ها هي جات. مريم توترات ووقفات وكتغوت على الاب ديالها وكتقول ليه شنو هاد الشيء؟ اش هاد المراه اللي كتقول الابن ديالها عمر؟ فهم ليا. ناريمان تدخلات وقالت ليها عافاك بنتي، غادي نتفاهموا معها غير بالعقل وغادي نسمعوا اول حاجه نورغول تعاود لينا القصه ديالها وكيفاش ان عمر هو الابن ديالها. نورغول بدات كتحاول تقنع في مريم وكتعاود ليها على انها فقدات الابن ديالها وفعلا كانت حطاته في الباب ديال المسجد، ولكن راه هي الام ديالو الحقيقيه. هي بدات كتبكي وكتمثل، ولكن مريم مازال ما اقتنعتش بهذا الشيء وهي كتمسح دموعها. ومنصور عجبو الحال ونريمان كذلك مصدومين من الدور اللي كتقنو هاد المراه والتمثيل كيفاش كتمثل وكتقنع في مريم. من بعد مريم سولتها علاش تخلات على عمر وقدرات تسمح في الابن ديالها، وهذيك السيده قالت ليها انا لو كان عرفتي القصه ديالي فغادي تفهميني وغادي تعذريني. انا سمحت في الابن ديالي حيت بغيتو يعيش، لو كان بقى معايا غادي يموت، حيت العائله ديال الزوج ديالي عصابه خطيره وعائله غنيه بزاف وقرروا انهم يقتلونا واحد مورا واحد. داكشي علاش سمحت في الابن ديالي وحطيته في الباب ديال المسجد، ولكن انا ما حطيتوش ومشيت، راه حطيته بقيت كنشوف شكون اللي خداه حتى عرفت واش هاد السيد زعما على منصور هو اللي خداه، وعرفت فين المنزل اللي كيعيش فيه الابن ديالي عمر وارتاحيت من جهته. وتقدري تاكدي ورات ليها الصوره تماك مريم غادي نشوفوا الدموع ديالها بداو كينزلوا بغزاره حيت بقى فيها الحال وعرفات انها حقا الام الحقيقيه ديال عمر. من بعد مريم غادي تكون متاثره وقالت ليها السيده كنتمنى تجيبي لي ولدي نشوفه. قالت ليها ما نقدرش في هذه الظروف الحاليه حيت صدمه كبيره بالنسبه ليه الا قلت ليها ان الام ديالو جات وعاودت ليه هذا الشيء كامل. مريم غادي تستأذن منهم باش تخرج وهي خرجات. نريمان عيطات على ما تحسين باش يجي، ومنصور كان فرحان والسيده سولته واش تقنات الدور، قال ليها ما عندي ما نقول لك، انتي مثلتي لواحد الدرجه اننا حتى حنا صدقناك. من بعد غادي يجي تحسين وكلهم فرحانين وعرفوا ان الخطه ديالهم نجحات. غادي ننتقلوا عند مريم اللي كانت منهاره وكتبكي ومشات لحدا واحد الشجره وجلست تما وهي كتبكي وكتقول كيفاش غادي نقول هذا الشيء كامل لعمر، كيفاش نقدر نصدق هذا الشيء اللي واقع فجاه. وغادي ننتقلوا لعند عائشه اللي كانت في الكوزينه وهي معصبه من الجده ديال جميل، وغادي تتصل بها مريم وقالت ليها على الام ديال عمر اللي جات باش تاخذ عمر. وتصدمات عائشه وقالت ليها واش هادشي اللي كتقولي بصح؟ قالت ليها عاودي ليا كيفاش جات وعلاش جات وكيفاش حتى عرفات البلاصه فين كاين عمر. قالت ليها مريم وهي كتبكي وكتمسح دموعها ملي نتلاقاو اختي عائشه غادي نعاود لك كلشي، دابا راه خصني نمشي. قالت ليها عندك تقولي جميل شي حاجه، وعائشه قالت ليها كوني هانيه ما غنقول جميل والو. سمعات الجده هاد الجمله وعرفت انها كتخبي شي حاجه على جميل. قطعت المكالمه وعائشه كتفكر وكتقول شنو هادشي، واش هادشي بصح، وهي متوتره. من بعد غادي ننتقلوا لعند كينان اللي كيحاول يتصل بمريم ولكن ما كتجاوبوش. تماك غادي تجي وصال جابت العصير ووقفها قال ليها واش ما عرفتيش فين مريم، واش عندك عليها شي خبر؟ قالت ليه ما عرفتش، المهم راه غادي تكون خارجه على حساب الخدمه ما يمكنش تخرج على شي حاجه اخرى. هي مشات وكينان قال انا غادي نمشي نشوف فين راها مريم. تلاقى معها في الباب وعرف انها وقع لها شي حاجه حيت عينيها حمر بالبكا. سولها شنو كاين، قالت ليه لا ما كاين والو انا راني بخير وراه خرج بلا ما نطلب منكم الاذن. تماك غادي تجي سميه وقالت لها
سميه فين كنتي؟ قالت ليها سمحي لي ما خديتش منك اذن، ولكن كانت عندي شي حاجه ضروريه ودابا نخليكم خصني نمشي. وهي مشات وغادي نشوفوا سميه مع كنان اللي كانوا واقفين كيهضروا كيقولوا اكيد عندها شي مشكله. قال ليها كنان باينه ولكن راه ما عرفتش. سميه حتى هي قالت ليه اكيد عندها شي مشكل، وهما جاو باش يجلسوا. من بعد غادي نشوفوا عمر اللي كان كيلصق داكشي اللي رسمو في الحيط. من بعد غادي تدخل عليه مريم وكتشوف فيه وهي حزينه وكتبكي وما عرفاتش منين غادي تبدا ليه الموضوع. شويه وغادي نشوفوا عمر خرج وهي كتبكي وكتشوف في الرسم ديالو اللي رسموه على الحيط وهي كتبكي وحزينه بزاف. غادي ننتقلوا لعند الجده اللي كانت جالسه مع جميل وكتعمرو من جهه عائشه. قالت ليه هي ملي كتشوفني كتخبي التليفون اكيد عندها شي حاجه ومازال غادي ناكد لك على الهضره ديالي. جميل قال لها راه كتهضر مع الصديقه ديالها ما كاين والو. الجده تقلقات وقالت ليه دابا ناكد لك هادشي وناض خلاتو وهو كيقول الله يهديك جداتي اش هاد الهضره علاش كتشكي في عائشه. وغادي ننتقلوا لعند مريم اللي كانت حزينه من بعد ما شافت الرسومات ديال عمر ومشات جلسات وكتذكر الهضره ديال هذيك السيده ملي قالت ليها انا الابن ديالي بغيته وما فرقني معاه غير الظروف القاسيه. وهاكي هاد الرسائل والصور ملي غادي تشوفيهم وتقرايهم غادي تفهمي الاحساس ديالي. راني كنت كنكتب دوك الرسائل في الغربه ملي كنكون موحشه ولدي وبغيت نشوفه. من بعد غادي نشوفوا مريم جبدات هادوك الصور والرسائل وبدات بالرساله كتقراها وقراتها وتاثرت بزاف وعرفات ان الام ديال عمر كانت باغيه ولدها وما كرهاتش تشوفه وبقى فيها الحال بزاف وهي كتبكي وكتقرا الرسائل. من بعد غادي نشوفوا ان مريم ما قدراتش تصبر وبدات كتبكي لدرجه كبيره. غادي نشوفوا كذلك كنان شافها وهو كيراقبها من بعيد. غادي يقول مع راسو اكيد بغات تقول لي المشاعر ديالها ولكن اكيد غادي نخليكها مريم حتى تكوني جاهزه باش تقولي لي المشاعر ديالك. من بعد غادي نشوفوا ان مريم خرجت من الغرفه وحتى كنان خرج من الغرفه وتلاقاو بجوج. كنان قال ليها واش كنتي عند عمر؟ قالت ليه وبدات كتفكر وكتقول واش نقول لك على الام ديال عمر اللي جات ولا نخبي هادشي عندي لداخل. من بعد غادي تقول ليه انا راه بغيت نهضر معاك وهو فرح وابتسم حيت بغى تعاود ليه على المشاعر ديالها من جهته ولكن هو فهمها غلط. يلا بغات تقول ليه على الموضوع ديال الام ديال عمر. غادي يجي عمر قاطعهم وطلب منهم يقراو ليه قصه قبل ما ينعس. قالت ليه مريم راه خوك كنان بغا ينعس خليني انا نقراها لك. كنان قال ليها شكون قالك بغيت ننعس؟ انا مازال ما غادي ننعس نمشيو نقراو للقبطان ديالنا القصه ديالو المفضله قبل ما ينعس. هما غادي ياخدوه وغادي يمشيو للغرفه ديال عمر وجلس ما بيناتهم بجوج وبدات مريم كتقرا القصه وكنان كل شويه كيشوف مريم وحتى هي متوتره وحشمانه من كنان. وعمر طلب منها تقرا القصه وهي كتقرا حتى داها النعاس وكنان شاف فيها وعرف انها بغات تنعس. من بعد نعسات وهو كيشوف فيهم بجوج. غادي ننتقلوا لعند عائشه كانت كتهضر في التليفون مع مريم على حساب الموضوع ديال عمر. سولتها عائشه واش عاودت لكنان ان الام ديال عمر جات باش تاخدو. قالت ليها مريم لا ما قلت لحتى شي واحد شي حاجه انت هي الوحيده اللي عاودت ليك على الموضوع ديال الام ديال عمر. من بعد هما كيهضروا غادي تجي الجده وملي شافتها عائشه تخلعات وقالت ليها الجده يلا قولي لي مع من كتهضري في التليفون ملي كتشوفيني كتقطعي المكالمه